السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. اليوم شرح شلون تغير رمز جيميل في حال نسيت الرمز والحساب ما زال مفتوح في جهازك. ندخل الى اي متصفح، انا افضل جوجل كروم. نكتب بالبحث gmail.com. نحط الايميل، ونسوي له التالي. هسه نضغط هل نسيت كلمة المرور، وندخل آخر كلمة مرور نتذكرها. حط أي رمز من عندك، نسوي له متابعة. راح يظهر لك هذا باستخدام Android phone للتحقق من هويتك. سوي له ارسال. راح يجينا هذا الاشعار، ندوس yes، ندوس reset. هسه راح يحدث الصفحة ويودينا للرمز. هسه نحط الرمز الجديد. بالمتصفحات الحديثة الجوجل كروم راح ينطيك رمز وبنص دائرة، ويجيك اشعار هنا وراح يقول لك دخل هذا الرقم وراح يتعين الرمز. ان شاء الله عجبكم الشرح، في امان الله.